يا محافظ البصرة، يا اسعد العيداني، باع ذولا اهل التريلات، باع مسابقات ويا السيارة. باع جاي امشي 100 ما جاي لحقه. هذا بالسيارة باع له، هذا بالتريلا بالقلابي، امشي 100، امشي 100 وما جاي لحقه. ومسابقة، يعني مسابقات يزودنا على الشارع. شوف هاي السيارة، انا اخذ رقم، انا رقم بعد سوا. يلا شوفوا لنا حل، يعني هذا لا الرابع ولا العاشر، واحد بالداخل محافظة البصرة بالداخل، يعني ماكو هيك مشي، لا هيك ترينه تمشي هيك. هذا المشي ما 100 100، هسه 80 100 جاي امشي ما جاي الحق. شوفونا شارع يا طاير طاير طاير، 100 والله، 120 وما جاي، راح يصير 120 وما جاي الحقه وبالداخل.